عن توزيع الدجاج. جزاكم الله خير الجزاء على العوائل المتعففة، الله يرحم أمواتكم، جزاكم الله خير. اللهم صل على محمد وآل محمد الطيبين الطاهرين. استغفر الله. اللهم صل على وآل محمد الطيبين الطاهرين. تعال بابا. بنيتي تعال، هاي الدجاجة لكم، يلا. وهاي عمك هذاك، شو اسمه عمك؟ حسين. عمك حسين، هسه وديها، يلا ودي الدجاج مالتكم، يلا بسرعة وتعال بنيتي حتى تودينا لهم. هذا عمهم رجل مسكين محتاج. حياكم الله، الله يحفظك. هاي طير بيت حسين وليدي، قل لهم يقرون الفاتحة للسيد الشهيد رحم الله والديك. حبيبي تفضل غاتي هذه الدجاجة لك. رحم الله والديك. الفاتحة للسيد الشهيد رحم الله والديك. والله يا شيخ اقول لك هاي اعطيها لابو حسين، هاي لابو حسين اعطيها غاتي. اقول لك هاي الدجاجة اخرى اعطيها لابو حسين. خذها خذها جزاك الله خير. روح حبيبك اذا ما اجت عندي. تعال بابا وليدي، من هنا حبيبي تعال. هاي الدجاج عين جاي وضعيتهم تعبانة.